بدك ترفع متابعين حسابك على التيك توك ال1000 متابع بأقل من $1. تعال أحكي لك كيف بدون ما حدا يستغلك. أول شيء بتدخل على هذا الموقع، بعدين بتعبي فيه رصيد، بعدين بتختار الكمية اللي أنت بدك إياها، وبعدين بتأكد الطلب واستنى المتابعين يوصلوا لحسابك. سهل.